السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم في فيديو جديد في قناة محمد التكنولوجيا. كنت عايز أقول حاجات في الفيديو. أول حاجة، دلوقتي في حد ألف تعليقات في الفيديو اللي فات إن الفيديوهات من غير موسيقى أحسن، فأنا أعمل فيديوهات من غير موسيقى وخلاص. على فكرة الموسيقى أنا بتعب لما أجيبها وأقعد أدور على موسيقى من غير حقوق طبع ونشر كمان، بدل الموسيقى مش مهمة خلاص يعني، هو تعب على الفاضي. المهم، وباسم صلاح هو صاحبي يعني كتب لي اعمل لي فيديوهات. هعمل فيديو ان شاء الله الفيديو الجاي عن ازاي تخفي المشتركين من الموقع اللي هو بتاع استوديو يوتيوب على جوجل كروم. هي بالنسبة يعني لإخفاء المشتركين، هي ما ينفعش تخفي المشتركين من استوديو يوتيوب، تطبيق استوديو يوتيوب اللي على الهاتف. ينفع تخفيها من موقع استوديو يوتيوب اللي على جوجل كروم. ماشي. هتقولوا طب انت ليه ما عملتش الفيديو ده، يعني الفيديو اللي بعد اللي فات؟ اقول لك عشان في عطلة في النت عندي الايام دي، وتطبيق انا هشرحه النهارده ما بيحتاجش نت. وهتقول طب انت بتنزل فيديو ازاي؟ هقول لكم يعني هو بيقعد كتير بس هينزل. انما بقى لما اشرح في الموقع على جوجل كروم النت بقى هيقعد كتير وما اعرفش ايه. فان شاء الله الفيديو الجاي ان شاء الله على طول اعمل فيديو ان شاء الله زي تخفيض المشتركين. ماشي. وانا هقف شويه في الفيديوهات عشان بس النت. وانا اسف ان انا طولت في المقدمه. والنهارده جايب لكم تطبيق جميل جدا. هو تطبيق هو مش لوحده في المجال بتاعه ان هو بتخفي، ان هو بيعمل صدى صوت، بس هو تطبيق مميز يعني وسهل. بتعمل صدى صوت لأي مقطع صوتي انت عايزه، وفي كمان ميزات تانية جدا، ميزات جميلة جدا ان شاء الله هتعرفها في الفيديو. ماشي. بس انا في اول الفيديو، بس انت بس لو انت لسه عملتش لايك اعمل لايك واشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. 50. ماشي. نروح للتطبيق. سكين. برنامج برنامج عمل تأثير صدى الصوت. اسمه برنامج عمل تأثير صدى الصوت. برنامج عمل تأثير صدى الصوت. على فكرة هو سهل جدا أصلا. برنامج عمل المزيد من اختيار ملف. المزيد من الخيارات واختيار ملف. نشوف المزيد من الخيارات فيها ايه. سياسة الخصوصية. بس سياسة الخصوصية. رجوع. برنامج المزيد من اختيار ملف. اختيار ملف. برنامج عمل تأثير صدى الصوت. هم الخيارين دول اللي هتلاقيهم في التطبيق أول ما تفتحه. اختيار ملف. برنامج عمل تأثير صدى الصوت. الحقيقة انت لما تختار ملف هيقول لك تديله السماح يعني بالوسائط عشان يوصل الملفات عندك ويجيب المقاطع الصوتية عشان تحولها لمقطع صوت، تحولها يعني مقاطع صوتية فيها تأثير صدى الصوت. ترتيب. ماشي. بحث. جيب مقطع صوتي. أنا كده أختار المقطع الصوتي ده، هختاره. برنامج عمل انت كده شغل المقطع الصوتي 65. اسمع كده، ده كانت رسالة كده على الواتساب، كان نازل على موسيقى، نسمعها كده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بحضراتكم جميعا. الرابط السابق هو فيديو من على قناة. هو وقفت المقطع الصوتي ده من غير تأثير صدى الصوت. شريط تمرير 34 دول شريط تمرير ممكن الطاقة بسرعة. تفعيل التأثير التشغيلي، مفتاح التحويل، قيد التشغيل. وكمان تفعيل التأثيرات ده كمان لازم تشغله. تشغيلي. أضيف تأثير. اتكع على أضيف تأثير. برنامج عمل قص صدى. ارتكع على كلمة صدى. برنامج عمل صدى المعاينة. نشغل كده. 70. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بحضراتكم جميعا. الرابط السابق هو فيديو من على قناتي، قناة التقنية المتقدمة بعنوان من حق قناة التقنية المتقدمة دي قناة جميلة جدا. ابحثوا عنها على اليوتيوب هتلاقوها واشتركوا فيها برضه لو عجبتكم. شوفوا الفيديوهات اللي أنا متابعه الشخص دوت يعني، هو فيديوهات جميلة جدا. ماشي. هو مش إعلان ولا حاجة، بس أنا جت بالصدفة كده. المهم اسمعوا هوت شوية. 12 تفعيل التأثير التشغيلي. 12 مساء و27 دقيقة. 12 مساء و14 دقيقة. 12 مساء و27 دقيقة. ماشي. اهو بصوا. شريط تمرير 52%. ده شريط تمرير انت ممكن تسرعه او تبطئه زي ما انت عايز، يعني تخلي صدى الصوت اعلى او ابطأ، تخلي تردد صدى الصوت يعني اعلى او حاجة زي كده. صدى حفظ. تتك على كلمة حفظ.
برنامج عمل تأثير. تطبيق وحفظ. تطبيق وحفظ. حفظ الملف. ممكن تكتب اسم الملف بس لو عايز تكتب اكتب، مش عايز تكتب خلاص. اسم حفظ الملف. حفظ تكتب الملف. حفظ وخلاص. برنامج عمل تأثير صدى الصوت. إشعار جديد من برنامج عمل تأثير صدى الصوت. انتهت العملية. هو عملها بسرعة عشان مقطع صوتي كان صغير. هو التطبيق بيشتغل بدون انترنت. هو بيعمل او يعني بياخد وقت على حسب مدة المقطع الصوتي، ماشي. فلو مقطع صوتي كبير ممكن ياخد وقت يعني شوية، انما المقطع صوتي صغير هيتعمل في ثواني. تم. تك على تم. برنامج عمل. برنامج ترتيب. تسجيل. المقطع الصوتي ونسمعه. play. 20 مليون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا نسمع الرسالة كلها بقى. الرابط السابق هو فيديو من على قناتي، قناة التقنية المتقدمة بعنوان حصريا للمكفوفين والمبصرين بيانو جديد ورائع. حقا يا جماعة بيانو جميل جدا جدا. إن شاء الله تستفيدوا من هذا الفيديو. شكرا لكم. السلام عليكم. الرسالة خلصت وتطبيق على فكرة أنا جربت التطبيق ده، تطبيق حلو يعني. ماشي. 60. وأنا آسف لو أنا طولت في الفيديو. الصفحة 2. الرسائل. وأنا وعدتكم الرسائل. بالفيديو اللي أنا هشرح فيه اللي هو إزاي تخفي عدد المشتركين من على جوجل كروم. وأنا إن شاء الله هعمله الفيديو الجاي، وأنا ممكن أتأخر في الفيديوهات شوية زي ما قلت لكم في أول الفيديو عشان الإنترنت فيه عطل الأيام دي شوية، ماشي. وأنا كده خلصت، وإن شاء الله رابط التطبيق هيكون في وصف الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.